كيف نقول بالإنجليزية طائرة؟ airplane. تعلم كل يوم 10 كلمات بالإنجليزية. كيف نقول مطار؟ airport. كيف نقول مطعم؟ restaurant. لايك للفيديو إذا عرفت هذه الكلمات. كيف نقول فندق؟ هوتيل. كيف نقول مدينة؟ city. كيف نقول بلد؟ country. كيف نقول بحر؟ sea. شير للفيديو إذا وصلت إلى هنا. كيف نقول جبل؟ mountain. كيف نقول نهر؟ river. اكتبوا في التعليقات كم تحصلت على 10. كيف نقول صحراء؟ desert. تابعنا للتعلم أكثر وشكرا.